السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا مرة أخرى بتلاميذ السنة الثانية بكالوريا علوم. اليوم في هاد لا سيونس إن شاء الله غنشوف معكم ان اكزيرسيس اكستري من اكزامان نيميرو 1. هو ليكزيرسيس سور لا ديريفابيليتي دو لا فونكسيون ريسيبروك. يلا عندي هاد ليكزيرسيس، عندي واحد لا فونكسيون اف دو اكس هي راسين تخوازيام دو اكس او كاري بلس اكس بلس 1. عندنا لا بروميير كيسيون ديتيرميني دي دو اف. هنا ملي تتكون عندي لا racine énième, نشوفو دائما à l'intérieur سيكون supérieur ou égal à 0. يعني la condition à vérifier باش تكون هاد la fonction existe خص يكون à l'intérieur de la racine supérieur ou égal à 0. حنا ملي تتكون عندي la racine خصني ندير هاد القاعدة، وملي تتكون عندي المقام خصني نقول بلي المقام ديفيرون دو 0. يعني هادي نقولو دي دو اف x appartient à R, x au carré plus x plus 1 supérieur ou égal à 0. تكون هذه supérieur ou égal à 0. هنا شنو غنديرو؟ غنمشيو هاد ليكواسيون دوزيام دوغري، غنديرو ليتود دو سين ديالها، نشوفو لانترفال وهاد x au carré plus x plus 1 est supérieur ou égal à 0. يعني نديرو طابلو دو سين ديال x au carré plus 1 plus x plus 1. C'est pour cela qu'on dit la résolution, on va résoudre l'équation x au carré plus x plus 1. On résout l'équation x au carré plus x plus 1 est égal à 0. هذه équation deuxième degré باش ندير la résolution ديالها كنديرو دلتا. يعني دلتا في هذه الحالة هي b au carré moins 4ac. b au carré équivalent هنا b au carré سي هذا b1 يعني 1 ناقص 4 في 1 في 1، يعني دي دلتا. يعني دلتا شحال غتساوي 1 ناقص 4 موان 3، يعني دلتا الي نيجاتيف. ملي تنشوفو ملي تيكون دلتا نيجاتيف تنقولو الوغ لو سيني دو x au carré plus x plus 1 est celui de a. فين هو a هنا؟ a هو هذا، هو لو كويفيسيون دو x au carré تيغال ل 1. يعني لو سين دو x au carré plus 1 plus x plus 1 c'est positif. هو لو سين دو حيت a هنا est égal ل 1. Alors هاد l'équation غنقولو هنا l'équation x au carré plus x plus 1 يعني n'admet pas de solution. وغنقولو بلي x le qui pour tout x appartient à R راه دائما x au carré plus x plus 1 راه supérieur ou égal à 0. يعني donc غنقولو d de f ديالنا اللي هو tous les nombres réels. هي لا بروميير كيسيون جاوبنا عليها. غنمشيو دابا للدوزيام كيسيون. قال لك في الدوزيام كيسيون étudier la dérivabilité de f sur d de f. غنمشيو دابا لا dérivabilité de f sur d de f. نرجعوا لا dérivabilité sur un intervalle اللي شفنا في لا لوسون. تنقولوا بلي واحد لا فونكسيون كي كونتيان racine سواء racine carré ولا racine énième d'une fonction تتكون est dérivable en intervalle i. هذه شفناها في لا لوسون ديالنا، تتكون dérivable en intervalle i si seulement si تكون l'intérieur de la racine خص يكون l'intérieur de la racine est dérivable dans i، يكون dérivable في i، وفي نفس الوقت تكون ex de l'intérieur de la racine يكون strictement positif. يعني يكون strictement positif cela veut dire هاد ex تكون strictement positif يعني supérieur strictement supérieur à 0. يعني داكشي اللي غنشوفو دابا، يعني داكشي اللي غنديرو. يعني شوفو دوزيام كيسيون. Deuxième question, étudier la dérivabilité de f sur df. غنشوفو عندنا on a هادي يعني f de x ديالنا on a. غنشوف دابا à l'intérieur pour tout x associé هادي نشوفو ux ديالنا هي x au carré plus x plus 1 x au carré plus x plus 1. هادي est dérivable فين؟ dans R. علاش؟ car c'est une fonction polynomiale. مزيان.
dérivable dans R, et aussi, d'après la question précédente, le x au carré plus x plus 1 est strictement est supérieur à 0. Et x au carré, l'intérieur de il est positif, strictement positif. D'où, racine troisième strictement positive pour tout x appartient à R. Alors, racine troisième de x au carré plus x plus 1, est dérivable fin en R. هذه ملي تكون ديريفابل en R دابا عندي الحق نحسب لا ديريفي ديالها ونستعملوا واحد لا بروبريتي اللي شفناها في لا لوسون تاعي. يلا نمشيو دابا لا ترويزيام كيسيون. قال لك ديتيرميني f prime de x pour 2x sur df. df ديالنا هي r. ترويزيام كيسيون. هادي بعدا اول حاجه راه f راه الي ديريفابل اون df اون r درناها في لا كيسيون دو. دابا عندي الحق نحسب لا ديريفي يعني pour 2x appartient à R, on dit f est dérivable en R. نحسبوا f prime de x. قبل ما نحسبوا f prime de x نذكروا بواحد الخاصيه ضروريه حتى هي ديال لا لوسون. يعني باش نحسبوا لا ديريفي ديال غاسين انيام دون فونكسيون. غاسين انيام دو واحد لا فونكسيون لانتيريور د لا غاسين يعني شحال كتساوي لنا هي هادي. يعني الا قلنا غاسين انيام de ex prime راه كتساوي كنديرو ex prime sur n كنزلوها لتحت غاسين انيام دو ex n moins 1. هذه هي القاصيه اللي غنتبعوها هنا. يعني نطبقوها هنا. يعني غنحسبوا f عندي f prime de x هي غاسين troisième ديال x au carré plus x plus 1 prime. كنجي هنا كنقولوا هي ux هي x au carré plus x plus 1 هي x au carré plus x plus 1 prime sur كنزلوا بهاد 3 وكنديروا 3 هنا وكنجيو هنا كنديروا x au carré plus x plus 1 وكنديروا 3 moins 1 اللي هي 2 وكان pour finir كنديروا الحساب. هاد x au carré prime هي 2x و x prime هي 1 و 1 prime هي 0 sur 3 كندير x au carré plus x plus 1 le tout au carré. صافي ها هي لا ديريفي حسبناها مزيان. غنمشيو دابا لا كيسيون 4. هنا قالوا لنا في لا كيسيون 4 قال لك سوا جي لا ريستريكسيون دو f sur r plus. يعني جي و اف راه عندهم لا ميم اكسبريسيون غير دابا ليتود لو دومين ديتود غنقتصروا فقط في ار بلس. غنخدموا في ار بلس عوض ار. يعني غتكون عندي جي دو اكس اللي كنعلو بها لا ريستريكسيون يعني غاسين ترويزيام غتكون لا ميم فونكسيون اكس او كاري بلس اكس بلس 1. يعني دابا هنا بور دو اكس ابارتيان ا ار بلس. قبيله قلنا ار دابا ار بلس. يعني أول سؤال هنا قال لك montrer que G admet une fonction réciproque G moins 1 définie sur un intervalle J à déterminer. عرفنا pour qu'une fonction admet une fonction réciproque خص يكون عندي deux conditions. خص تكون هاد la fonction G تكون continue sur R+, و تكون strictement monotone sur R+. حيت كنعرفوا دابا f prime de x. ملي حسبنا f prime de x راه هي نيت G de prime de x ولكن هنا domaine d'étude هو R+. يعني نشوفوا هذه واش هي اسكي لي كونتينيو دون ار بلس. بعد واحد الملاحظه زوينه بزاف. يعني عارفين بلي اون فونكسيون ديريفابل سور ان انترفال كتكون كونتينيو سور لو ميم انترفال. الا كانت ديريفابل مثلا هنا واحد لا فونكسيون الا كانت ديريفابل في ار يعني راه كتكون كونتينيو في ار. ولكن العكس غير صحيح. الا كانت كونتينيو راه ما تتكونش ديريفابل. عرفنا هادي راه الي ديريفابل دون ار بينا حيت لقينا بلي اف اي ديريفابل دون ار و f et g c'est la même expression. غير هنا لو دومين ديتود تبدل ولا r plus. On sait نشوفوا دابا لا on sait que f est dérivable dans r.
R. D'où, il est qu'un dérivable en R. D'où, غتكون G, F. هنا F, il est qu'un F dérivable en R. D'où G, اللي هي F ou G, قلنا c'est la même fonction. غير le domaine d'étude اللي غيتبدل. G est continu. غتكون continu. قلنا toute fonction dérivable sur un intervalle est continue sur le même intervalle. Et continue sur R. بالضبط. الضبط en particulier. dans R+. هي الاولى لا كونتينيتي لقيناها. نشوفوا دابا لا مونوتوني. لا مونوتوني متعلقه بلا ديريفي. عندي pour tout x appartient عندنا لا مونوتوني. عندنا pour tout x appartient à R+. دابا x appartient à R+. شحال كتساوي g' de x؟ g' de x راه هي 2x plus 1 sur هنا 3 racine troisième de x au carré plus x plus 1 le tout au carré. دابا كتجي هنا كتقول x appartient à R+. إلا كاين x appartient à R+, يعني دو on a x appartient à R+. إلا كان x appartient à R+, يعني x strictement supérieur égal à 0. يعني نضربوا الطرفين بجوج. ملي غنضربوا الطرفين بجوج يعني تولي هنا 0 ونزيدو واحد. جوج إكس زائد واحد راه كبر من واحد واللي هي كبر من زي وكبر من 0. بطبيعة الحال هادي الفوق راه بوزيتيف والتحت بطبيعة الحال راه بوزيتيف حيت كاينه 3 بوزيتيف و راسين تروازيام دون فونكسيون. هادي قلنا لو سين ديالها إلي بوزيتيف بور تو إكس أبارتيان أ إر. وملي كيكون لو كاري تيأكد ليا بلي هي بوزيتيف. يعني هادي إلي بوزيتيف. دونك هادي إلي بوزيتيف ou bien strictement positif, d'où g' du x est strictement positif, alors g est strictement croissante, fine, sur l'intervalle R+. حنا خدامين في R+. دابا عندنا G est continu sur R+, et strictement croissant sur R+. Alors, on déduit, G admet une fonction réciproque. Réciproque G-1. Il y a G-1. Le nom de la fonction réciproque. Défini, domaine définition ديالها défini sur J. شنو هي J؟ هو l'intervalle à déterminer. دائما كيكون بحال هاد الأسئلة. J هي ليماج ديال R+. شنو هو ليماج دو R+؟ غنديرو ليماج ديال R+, هي 0 plus l'infini. واش غنبدلو لوردر ولا لا؟ ملي غنحسبوا ليماج ديال هاد الانترفال ما غاديش نبدلو لوردر حيت لا فونكسيون est strictement croissante. غتكون هنا f de 0 وهنا غتكون لا ليميت دو x tend vers plus l'infini ديال f de x. هاكاك كنجيو هنا f de 0 كنحسبوا f de 0 ولا g de 0. لا نديرو جي ولا جي. هنا جي خدامين في جي نبدلوها بجي. جي الا قلنا غاسين تخوازيام 0 نعم 0 بلس 0 هي 0 بلس 1 هي غاسين تخوازيام ديال واحد اللي هي واحد. ولا ليميت دو x tend vers plus l'infini ديال g de x. لداخل عندي بولينوم دو دوزيام دوغري ناخدو لو مونوم اللي عنده لا بلو غروند بويسونس. يعني نحسبو لا ليميت دو x tend vers plus l'infini ديال x au carré هي بلس l'infini و غاسين تخوازيام ديال بلس l'infini هي بلس l'infini. هاكاك يعني دومين de définition de la fonction réciproque هو J 1 plus l'infini. وديال la fonction normale هو 0 plus l'infini. C'est bon. هذه هي la quatrième question وكنتمنى تكون واضحة. قال لك هنا في la cinquième question عندنا la question B. درنا هنا la question A في la quatrième question. هذه غنسميها A. لا مش هذه 4 ولكن دابا B. شنو قالوا لنا؟ قال لنا هنا étudier la dérivabilité de g-1 sur j. نرجعوا لواحد لو باراغراف مهم بزاف شفناه في لا ديريفابيليتي. هي لا ديريفابيليتي de la fonction réciproque.
وشفنا لا ديريفابيليتي اون ان بوان. شنو قلنا على لا ديريفابيليتي اون ان بوان؟ قلنا بلي سي جي اي ديريفابل. هنا لا ديريفابيليتي اون ان بوان هضرنا عليها. قلنا الا كان سي جي اي ديريفابل اون ا، الا كانت لا فونكسيون نورمال هنا كنخدمين بالجي اي ديريفابل اون ا، اي اف بريم دو ا اي ديفيرون دو زيرو، يعني كان دونك جي موان 1 اي ديريفابل اون اف دو ا. كاين جوج شروط، يعني تكون لا فونكسيون نورمال ديريفابل اون ا باش عرف و لو نومبر ديريفي، داكشي اللي غنلقاو حيت ملي تكون ديريفابل اون ا ملي كنحسبوا لا ليميت، نحسبوا واحد لا ليميت دو اكس طون فيغ ا ديال اف دو اكس موان اف دو ا ديال اكس موان ا، غنلقاو ان نومبر ال، وهاد ال خصو يكون ديفيرون دو زيرو، يكون النومبر فيني ديفيرون دو زيرو. يعني وهاد اف بريم في هاد الحاله هاد ال راه كيتسمى اف بريم دو ا، هو لو نومبر ديريفي. الا لقينا هاد لو نومبر ديريفي ديفيرون دو زيرو كنجيو هنا كنقولوا دونك جي موان 1 اي ديريفابل اون اف دو ا. هادي اون ان بوان وشفناها اون دون ان انترفال. لا ديريفابيليتي دون ان انترفال شفناها بهاد الطريقه. قلنا لكم اودي الا كانت جي اي ديريفابل اون اي، واحد لانترفال اي جي بريم دو اكس ولا المشتقه، يعني لا ديريفي ملي كنحسبنا لا ديريفي لقيناها ديفيرون دو زيرو، حيت دابا عندنا لا ديريفي هنا حسبناها. دونك جي موان 1 اي ديريفابل اون جي دو ا، وهذه اللي غنخدموا بها بالضبط. صافي، هذه اللي غنخدموا بها بالضبط. يعني نشوفوا جي موان 1 اسكو لي ديريفابل دون جي. ننطلقوا من لا فونكسيون نورمال. عندنا لا فونكسيون نورمال اون جي اي ديريفابل en R plus est dérivable en R plus. Fini R plus en 0 plus l'infini. Il y a R plus. شحال كتساوي جي بريم دو اكس؟ نتاكدوا واش هي ديفيرون دو زيرو. ياك ما كتساويش زيرو، هي 2 اكس بلس 1 سور 3 راسين تروازيام ديال اكس او كاري بلس اكس بلس 1. واش هادي ديفيرون دو زيرو؟ بيان سور راه غتكون ديفيرون دو زيرو. حيت علاش هنا راه بينا بلي 2 اكس بلس 1 راه هو سوبيريور ا 1. بينا هنا يعني هذا غتكون سوبيريور ا زيرو، يعني ما غاديش تساوي ليا زيرو ولا سوبيريور ا 1 ولا ستريكتومون سوبيريور ا زيرو ولا سوبيريور ا، يعني هذه ما كتساويش ليا زيرو. كنجي هنا تنقول دو جي دو موان 1 اي ديريفابل اون فين اون ليماج ديال هذا اون اف ديال 0 بلس لانفيني. وديجا حسبناه، وشحال لقينا فيه؟ لقينا فيه 1 بلس لانفيني. يعني ma fonction réciproque elle est dérivable en tout point appartient à l'intervalle 1 plus l'infini. اي نقطه كاينه هنا راه لا فونكسيون ريسيبروك تكون فيها ديريفابل. مزيان، كنتمنى هادشي يكون واضح. نمشيو دابا لا كيسيون، لا ديرنيير كيسيون. عندي كالكولي، كاينه لا كيسيون مهمه بزاف، هادي كلهم مهمين بطبيعه الحال. عندنا كالكولي جي دو موان 1 بريم ديال اش؟ ديال racine troisième de 3. يعني نحسبوا le nombre dérivé en utilisant la fonction réciproque ديال racine troisième de 3. كاينه واحد القاعده معروفه بزاف درناها حتى هي في الدرس، هي باش غنخدموا. هي كتجينا، هي كنقولوا جي دو موان 1 بريم ديال ا à condition que a ça sera dérivé تكون هاد a يكون dérivable par la fonction réciproque واحد على جي بريم جي موان 1 ديال ا. داكشي اللي غنديرو، يعني هادي جي موان 1 بريم ديال غاسين تروازيام دو 3 كتساوي واحد على جي بريم جي موان 1 ديال 3. حيت بعدا راه هاد غاسين تروازيام دو 3 إلي ديريفابل هنا في لو دومين دو ديريفابيليتي دو لا فونكسيون، حيت appartient au domaine de dérivabilité de la fonction réciproque. شنو هو لو دومين ديريفابيليتي دو لا فونكسيون réciproque؟ 1 بلس لانفيني، و غاسين تروازيام دو 3 راه كاين هنا، يعني نقدر نحسبوا لا ديريفي ديالها اون يوتيليزون لا فونكسيون ريسيبروك. والمشكل غيكون عندنا في جي موان 1 ديال غاسين تروازيام دو 3. كيفاش غنحسبوها؟ يعني كيجي هنا التلميذ كيطرح على بالو واحد السؤال، كيقول لك هنا شنو هو لونتيسيدون ديال غاسين تروازيام دو 3؟ شنو هو لونتيسيدون اصلا؟
كاينه واحد الحاجه كنسميها لونتيسيدون، كاينه ليماج. هذا اللي تيكون هنا كيتسمى لونتيسيدون، وهذا اللي تيكون هنا تيتسمى ليماج. قلت لك كاين لي لونتيسيدون ديال غاسين تروازيام دو 3. شنو هو العدد دون سون ايماج كتساوي غاسين تروازيام دو 3. الا درنا واحد الحدث هنا كيخرج لنا هاد ليماج. ساشون كو لا فونكسيون ديالنا فين هي لا فونكسيون ديالنا هي هادي. ها هي لا فونكسيون ديالنا، يعني هي هادي. يعني شنو غنديرو هنا؟ الا درنا زيرو غتخرج لينا واحد، ياك؟ حيت غاسين تروازيام ديال واحد. الا درنا واحد بحال غتخرج لينا واحد، غتخرج لينا غاسين تروازيام واحد زائد واحد زائد واحد، يعني واحد. يعني جي واحد. تقول لي باش غتنفعنا هادي؟ غتنفعنا بشي حاجه شفناها في لا فونكسيون نورمال لي لا فونكسيون ريسيبروك. شنو ليماج اي لونتيسيدون غيتقلبوا، ولكن غنخدم بلا فونكسيون ريسيبروك. عوض تكون هنا واحد غتكون تروازيام دو 3 ايتيغال لا 1. صافي كنجي هنا كنعوض هادي بواحد، يعني غتكون عندي جي موان 1 بريم ديال غاسين تروازيام دو 3 كتساوي لينا واحد على جي بريم ديال واحد. و جي بريم ديال واحد كنعوضو هنا، جي بريم ديال واحد كتعوضها هنا، غتولي 2 بلس 1 هي 3 و سور 3 غتولي 3 سور 3 غتولي هنا بريم ديال واحد غتولي واحد سوم 3 سور 3 غاسين تروازيام ديالاش. الا درنا ديال واحد هنا واحد زائد واحد زائد واحد. نسيت هنا واحد الحاجه، غندير هنا لو كاري، نسيت السين ديال لو كاري. غندير هنا واحد زائد واحد زائد واحد هي 3 أس 2 هي 9 ونضربو على 3 هنا وهنا، يعني غتولي عندنا ردو البال لهاد الحساب، غتولي 1 سور غاسين تروازيام ديال 9. ونطلعوها الفوق. الا غنطلعوها الفوق راه غتولي واحد مضروب غاسين تروازيام ديال 9 على واحد اللي هي غاسين تروازيام ديال 9، يعني جي موان 1 بريم ديال غاسين تروازيام ديال 3 كتساوي غاسين تروازيام دو 9. سي بون، هذا هو ليكزيرسيس اللي عندنا وكنتمنى يكون واضح. يلا بسلامه عليكم، نتلاقاو ان شاء الله في لا فيديو بروشين.